صح شريبتكم. في الفيديو هذه مش نشوفوا كيفاش ننستالو serveur Asterisk. Cette petite formation est dédiée à nos stagiaires du Sprint Code. هذاك علاش باش نحل VirtualBox، انستالينا فيه un serveur، une machine Ubuntu. في ال machine Ubuntu ما عملنا حتى شيء. ال type نتاعها Ubuntu 18. اول حكايه نعملوها، نعملو ال mise à jour باش نشوفو نهبطو les dépendances الناقصيتنا الكل ونبدو نصلحو ونبدو نخدمو بشوي بشوي. الفيديو هذه باش ننستالو فيه serveur Asterisk، باش نعملو l'installation نتاعو، باش نعملو ال configuration تاع les fichiers de base نتاعو. ال Asterisk كيما تعرفوا اللي هو serveur basé ال protocole SIP، باش كونفيغوريو ال fichier sip.conf، باش نعمل les extensions اللي تربط ما بين التليفونات، ال bouton هذه اش تعمل، ال playback قداش يقعد يسوني، كي ما يهزش عليك اش يعمل، كيفاش ال répondeur، هذاك الكل باش كونفيغوروه. باش نمسو fichier اخرى اسمها voicemail. Voicemail هذه فيها les mots de passe نتاع التليفون تاعنا، les softphones. من بعد باش نتستو l'appel نتاعنا، باش نصبو des softphones كيما l'X-Lite. L'X-Lite malheureusement كان gratuit، ما عندوش 4 شهور ولا بالفلوس، donc باش نستعملو واحد اخر اسمه Zoper gratuit، كيما نجمو نستعملوه في smartphone، معناها Android، تليفون Android، والا على ال Windows كيف كيف. نحنا مش نخدمو بيه في smartphone اسمه CSipSimple. CSipSimple هذا ولا بالفلوس كيف كيف في ال Play Store. كيفاش نجم تيليشارجوه؟ ندخلوا لل site، نكتبوا على جوجل CSipSimple APK، نتيليشارجوه وننستالوه ب suivant suivant في وسط الواحد تاعنا، في وسط التليفون. نتوكلوا على ربي. باهي، كملوا هذه اول حل ليه سي. هذاك علاش طيب باش نحلو ال terminal نتاعنا، نجو l'activité لهنا، نكتب terminal. اول حل ليه رزين شوي اصلا، ال Ubuntu 18 رزين شوي. اللي يحب يخدم بال 16 لازم يطلع dépendances ويرجع بال Asterisk، ما يعملش بال apt-get install، يمشي تيليشارجي ISO، تيليشارجي ال Asterisk الاقل من 13. باهي، نحنا ال but نتاعنا شناهي؟ باش ننجحو في l'UPF نتاعنا، باش نانستالو ال Asterisk ونتستو l'appel، من بعد باش نعملو له des attaques، باش نتصنتو على الصوت l'appel اللي يدور ما بين شكون وشكون، باش نعملو attaque اخرى نتاع denial of service نبلوكو بها ال serveur Asterisk نتاعنا، باش نحاولو نجبدو les mots de passe نتاع les utilisateurs à l'aide نتاع ال Kali Linux اللي هو نتستو بيه ال sécurité. باش نعملو حاجة أخرى كيف كيف، باش نسكانو les ports المحلولين والمسكرين، باش نزيدوهم في les tests نتاعنا، ومن بعد نخدمو لهم ال sécurité. باهي، في ال terminal نتاعنا باش نكتبو، باش ندخلو comme root خاطر ما نجمو نبدلو حتى شيء، نكتبو sudo su ونحط ال mot de passe تاعنا. باهي، clear هذه تنظف لينا ال terminal نتاعنا. اول حكايه باش نعملوها normalement باش نعملو apt-get update ونعملو entrée وتكمل apt-get upgrade. انا مانيش عاملها على الوقت نتاع الفيديو. ومن بعد باش نعملو apt-get dist-upgrade. هذا مش يعملوا mise à jour نتاع dépendances نتاع ال kernel نتاع كذا، يخليهونا في اخر حكايه. نحنا مانيش عاملينه، باش نبدو direct في apt-get install باش نانستالو Asterisk نتاعنا. Impossible d'obtenir nos ressources، معناها تو بالصفة علينا باش نعملو apt-get update. باهي، في ال update مش نولي نعمل pause للفيديو حتى يعمل mise à jour بتاعو ونعاودو نرجعو ان شاء الله. شفت كيفاش الخدمة؟ ما حبش تمشي، نرجعو لها ونحيروها. لازم نطلع ال dépendances نتاعي باش نجم نخدم. خاطر هو كي يمشي يشرشي تو apt get install Asterisk، باش يمشي يلوج عليه في les dépendances نتاعو، كان لقاها وانستاليه، كان ما لقيش ما نستالوش. باهي، باش نعمل pause، خلينا نشوفو راح يتعدى لينا ولا بال update بركة. كان تعدى لنا نرجعو نخدمو على رواحنا. Impossible d'obtenir. باهي، نولو نرجعو upgrade يبدا هابط. Impossible علاش؟ باهي، باش نمشي نصلح له ال réseau نتاعو. تبعوني وين نمشي، فانا fichier باش نحطوه على ال pont باش يكونيكتي لنا على الويفي نتاعنا. Je crois ال wifi عندي ماهوش يخدم، connexion طايحة برشا ال période هذي، الناس الكل تكونيكتي في نفس الوقت. نحنا تو في temps de شو اسمه يا ربي نتاع ال réseau، نحطوها pont باش كونيكتي عليه. Tout autorisé ما تنسوهاش. باهي، حاجة أخرى باش نمشي لل système باش نزيد شوية RAM باش ما عادش يبطالي برشا، ونديماري ال machine نتاعي. ما تقلقوش من الفازات هذي، راهي هذيك هي الخدمة. هذم هما les PFE كيفاش تخدموا، برشا عواج ساعات تلقوه، معناها ما تقلقش من الاول. تخدم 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 تخدم، بعد تنجم تفسخ لك كل شيء، تعاود normal. اللي تخف عليه الماكينات هذوما تولي لفلف. باهي، اليوم الليلة ان شاء الله نحاول نحضروا الفيديو هذه تكمل ال serveur Asterisk، كنت تستو l'appel، وفي بالي عندي machine Kali حاضرة نعملوا بها les attaques. غدوة الحي نكملوا نخدموا في ال PFE نتاعكم، مطالبين باش تخدموا sécurité بال pfSense، باش نانستالو ال pfSense، باش نعمل فيديو تاع installation تاع pfSense، ونحطوا فيها ان شاء الله ال NIPS IDS اللي هو ال Snort. نخدموا فيها لا اله الا الله. فما جماعة عندهم مش يخدموا ب Squid و SquidGuard كيف كيف نخدموهم. فما شكون اخر ثاني باش ينستالي les VPN، باش نخدمو بال OpenVPN نخدموهم، ونعاودو نتستو les attaques ونشوفو est-ce que كابتيهم ولا لا. باهي، نحط ال mot de passe تاعي. بالله يركزوا برشا على الكلام اللي قاعد نقول فيه. اي الليلة ان شاء الله نزيدو نكملو ونعملو scan بال Zenmap، حاجة بسيطة ياسر. Zenmap هو يسكاني les ports، ports محلولين ports مسكرين، معناها ما تخافوش منه. Serveur Asterisk راهو ساهل برشا، juste تركزوا فاش في شو اسمه في les fichiers de base. معناها كي تجي باش تبدا تفسر تقول راني خدمت ال pfSense ولا خدمت مثلا l'Asterisk، راني مسيت les fichiers نتاع sip point conf، l'extension point conf، voicemail point conf، هذا ما يكون عندك. من بعد كي باش يقولك عملت في l'Asterisk، اش عملت في VoIP، يقول له راني انستاليت l'Asterisk، من الاول بديت بيه انستاليت apt get install Asterisk، من بعد تعديت خدمت les fichiers de base نتاعو، من بعد كونفيغوريتهم، من بعد عملت reload لل serveur نتاعي مش يقرا les fichiers جدد. هذا ما كناش نعملوهم تو نحن. لا اله الا الله. من بعد ما عملت كيما كيكا مشيت كونفيغوريت انستاليت les softphones نتاعي كيما l'X-Lite، كيما ال CSipSimple، كيما شو اسمه ال Zoper. نمشي نكونفيغوريهم، كونفيغوريتهم نتستيهم est-ce que l'appel يتعدى ولا ما يتعداش. كي يتعدى حاجة باهيه برشا، ما تعداش راهي فما مشكلة نحاولوا نلقوها لها الحل نتاعها. ان شاء الله تجي عندنا مشاكل تو باش نصلحوها ونوريك كيفاش ندخلوا نصلحوا. لا اله الا الله. ركزوا ياسر في الكتيبة، خاطر espace مشكلة، حرف majuscule مشكلة، حرف minuscule مشكلة، معناها كل حاجة لازم تكون في بلاصتها. شنو اخر يا ربي؟ من بعد ما نعملوا هذوما الكل مش نتستو l'appel يسوني، نجرب l'appel. خدم l'appel تهنينا. كي يخدم l'appel من بعد نمشيو نتعدو les attaques، نشوفو نعملو les tests تاع sécurité ب les attaques ب scan des ports. باهي، لهنا باش نبدو نخدمو على رواحنا. باش ندخل comme root. ديما ما تنسوهاش، خاطر ما تدخلش root ما تنجم تعمل حتى شيء. apt get install Asterisk. هذه اول étape باش ننستالي ال Asterisk نتاعي. باش يمشي يشرشي عليه ويبدا ينستالي فيه. كي مشي ينستاليه باش يعمل برشا des dossiers في وسطو كيما تشوفوا تاو. يطلب مني est-ce que ننستاليه ولا لا، نقول oui. كي مشي ينستاليه مشي يعمل لنا، مشي يصنع لنا برشا des fichiers كيما c.conf، l'extension، برشا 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 برشا. نحنا دوك ما نحبوش نمسوهم باش ما نفسدوهمش. سبحان الله نغلطوا في les fichiers نتاعنا، نرجعوا les fichiers original. اش باش نعملوا؟ اول étape باش ننقلوا ال contenu نتاع les fichiers de base نتاعنا اللي هما c.conf، l'extension.conf و voicemail.conf، باش نحطوهم في des fichiers اخرين ونخدموا فيشيات نتاعنا ونصلحوهم. لا عاد مش نعاود نعملو étape اخرى خاطر طلعوا لي des erreurs لهنا grâce ال connexion. connexion كيما تشوفوا تاخذ وتعطي، معناها مش تكون عندكم انتوما. حاولوا كي تبدو تخدموا توا في période رمضان هذه وال confinement، حاولوا تخدموا في zone 10 متاع الصباح، 9 متاع الصباح، ال période اللي راقده فيها العباد. كيما تشوفوا والله غير ال connexion برشا رزينه، داك علاش بدينا شوي. به اللي يحب ياخذ capture écran مثلا تاع l'installation تاع ال Asterisk ما خذهاش كامله كيما هكا. شوف مخيبها قداش ياخذ capture écran، شوف قداش قاعد ينستالي. اش يعمل؟ يعمل clear، نظف هذايا ويعاود نفس ال commande apt get install Asterisk، تا يقولوا راه installé. ياخذ هذه comme capture écran. ما صحيح كمل ال Asterisk. اش نعملو نحن؟ شوف وين انستاليه. مو باش نمشي لل dossier cd etc Asterisk، باش نعمل ls. ls باش تبين لينا اش موجود في ال dossier Asterisk. شوف قداش من fichier، برشا برشا برشا. نحنا مش نسحقو منه كان trois dossiers. باش نرجع لل home نتاعي، home اسمها test في بالي، clear. قلنا مش ننقلو ال données الموجودة في les fichiers اللي نستحقوهم في فيشيات اخرين، معناها باش نعمل move، un mouvement الموجود في ال etc Asterisk sip.conf مش نحطو في نفس ال dossier Asterisk sip.conf.original. original هذيا بلغة أخرى مش تستحفظ اش موجود في ال fichier نتاعو. نعمل entrée كيف كيف مش نمشو عنا ال fichier الأخرى de base اسمها extension.conf. بالله ثبتوا في الكتيبة، راه extension تتكتب هكا. مش نحطها في l'ETC Asterisk extension.conf.origine. وفي مازالت ال fichier الاخرى اسمها voicemail.conf، باش نحطها في l'ETC Asterisk voicemail سموه original. باهي تو ال fichier هذا مش نلقاهم فارغين خاطر ال contenu في هذه حاطيناه في ال fichier هذا. نعمل clear. تو مش نمشي باش ندخل ال fichier nano éditeur de texte، راهي نانو ماشي commande، راه كيفها كيف ال gedit، كيفها كيف ال vi، كيفها كيما ال Word. باش نعمل nano etc Asterisk sip.conf، باش نلقاوها فارغة sip.conf مش sip.origine كيما هكا. نعمل entrée باش نلقاوها فارغة. تو باش نبدو نعمروها، باش نعملو général، باش نكتب général في وسطها باش نحطو ال contexte égal internal. باهي. تو باش نعمل pause باش نكتبها الكل ونعاودو نرجعو لها. باهي، كيما تشوفوا لهنا كملت الوحدة نتاعي، ال fichier حطيت فيها ال contexte، allow overlap، allow guest no، bind port، ال port نتاعنا، bind address، disallow، allow les droits d'accès، allow authentification reject égal yes، les session timer refuse، localnet l'adresse نتاعنا. من بعد حطينا تليفونات. لهنا تنجم تبدل، par exemple خيرت التليفونات نتاعي، سميت واحد 2000 نمرويه 2000، وواحد سميتو نمرويه 1000 و2000، و les mots de passe نتاعهم هنا حطيت 1 2 3 4، 1 2 3، ولهنا 4 5 6. Les mots de passe تاعنا تنجم تبدلهم انت، تحط مثلا لهنا numéro 7000 par exemple ولا 7001 ولا اللي هو، باش تخليه 1000، وال mot de passe تاعو كيف كيف تنجم تبدلها، اي حكايه. لهنا باش نسجل. باهي، تنجموا لهنا تاخذ هكا، يعني خليتكم شوي، تنجم تنقل منها، تعمل pause لهنا في الفيديو، تنقل هذايا وتهبط تكمل هذايا. من بعد باش نعمل contrôle X، oui. هذه ال fichier الاولى ça y est كملناه. بعد باش ندخلو nano etc *extension.conf، مش .conf origine، conf. نجي لهنا باش نحط les extensions تاعي نتاع التليفون numéro 1000، تليفون numéro 2000. باهي، باش نبدو تو، اش باش نكتبو؟ باش نكتبو ال domaine نتاعنا اللي هو internal، في وسطها باش نعمل l'extension الاولى extend égale parenthèse supérieure ال1000 متاعنا virgule واحد، راهو ينجم يهز answer. من بعد كيف كيف extend égale supérieur 1000 virgule deux virgule، قداش باش يقعد يصوني من دقيقة من ثانية؟ راهو مش يخدم على ال protocole SIP، مش يقعد يستنى ال1000 60 secondes وهو يصوني، كي ما يهزوش عليه ومن بعد يكوبي l'extend الكل. هذوما مش تنجم تفهمهم الكل، اعمل petite recherche، كل وحدة اش تعمل، dial اش تعمل، answer اش تعمل، ال playback اش تعمل. trois virgule playback. بالله recherche nobody avail، parenthèse تاعنا extend égale 1000 virgule 4 virgule voicemail تاع ال mot de passe voice، ثبتوا بالله في ال majuscule متاعي وين نحط voicemail، parenthèse متاعي 1000 admin. والاخرانية extend est égal 1000 virgule 5 virgule hang up. Parenthèse تاعنا. باهي، هذوما ال extensions تاعنا، التليفون اش نجم يعمل، كيفاش تحطو en attente، كيفاش كذا. Mais فما حكايه اخرى، كي يهز عليه ال répondeur وين مشي يمشي؟ هاك تكلم تليفون ما هزش عليك، باش يهز عليك ال répondeur ولا التليفون مسكر، لازمنا نعملو له حسابه. باش نزيدو extension اخرى، تليفونات وهميه بلغه اخرى. Par exemple باش نعطوه تليفون numéro تليفون 1001 مثلا، مش نجي نعمل له un في الوحده نتاعو، راهو يتعدى direct لل voicemail main، هذه نتاع les répondeurs، 1000 at main، وال extend نتاعنا est égal 1000 1001 virgule deux، مش يتعدى لل hang up. واضح. باهي، لهنا معناه تو اش خدمناه؟ قلنا ليه كي ما يصيرش l'appel، ما يصيرش كذا، او فما répondeur على ال numéro هذا سجل لي فيه كل شيء. باهي، نركزوا فيهم الكل، لازمنا نكتبوهم بالصحيح باش تعدي لنا من بعد خدمتنا. تو اش نعمل؟ باش نزيد extend تاع ال numéro الثاني اللي هو l'utilisateur نتاعنا الثاني. نحنا حطيناه 2000 هكا ولا؟ نفس الكتيبة باش تبدل 1000 بال2000. كيما تشوفوا لهنا عاودت نفس الخدمة على التليفون 2000. juste بدلت ال 1000 بال 2000 وبدلت لهنا، بدلتها هكا. لهنا كي باش نسجل نعمل contrôle X ونقرص oui باش تعدل في الشي الثالثة اللي هي nano etc astérisque كيما قلنا voicemail.conf وندخلوا لها. لهنا باش نعمل؟ باش نحط les mots de passe تاع تليفوناتي. معناها لهنا main، لهنا اش عندي تليفونات؟ عندي 1000، ال mot de passe تاعو اش حطيناها نحن؟ انا حطيتها 1 2 3 وقتها كبيرة، و 2000 ال mot de passe تاعو 4 5 6. contrôle X oui. باهي، اش عملنا؟ مسينا trois fichiers sip.conf، هاي خدمناها قبيله، voicemail خدمناها توا، وال extension. واضح. انستالينا l'Asterisk، بدلنا les fichiers نتاعنا، فرغناهم وكتبنا فيهم كتيبه جديده. باهي، من بعد شو يقعد لينا؟ باش ندخلو لل console اللي هو l'invite de commande تاع l'Asterisk. باش نكتب asterisk -r، هذا ال console نتاعي. طب نشوفوا est-ce que الخدمه اللي خدمناها مشت ولا ما مشتش. فما commande باش نكتبوها تاو لهنا كيما قلنا، باش نشوفوا est-ce que خدمتنا تعدت ولا لا. باش نكتبوا SIP، SIP اللي هو البروتوكول نتاع l'Asterisk اللي هي بال VoIP، SIP show peers. بطلع لي حتى شيء. علاش؟ خاطر نحنا بدلنا في les fichiers اما ما قلناش ليه خذ لي الفيشيات جدد، مش ياخذهم لي. نكتب reload، reload réinitialiser روحك. كي عاود نعاود commande SIP show peers، شوف اش طلع لي. طلع لي تليفوني 1000، تليفوني 2000. نعمل exit من هنا باش نخرج من console، نمشي نشوف الوحده نتاعي، l'adresse IP نتاعي. كيما تعرفوا نكتبوا ifconfig. لهنا ال ifconfig باش نلقاوها ماهيش تخدم، باش يقول لنا installer commande اللي هي هذيا apt install، و déjà يعطيها لك كيفاش هذه تخلي لي الوحده تنستالي apt get install. نجمو نستعملو اللي تخلينا نجمو نستعملو ال ifconfig في ال Ubuntu القدوم، تلقاها automatiquement تعطيك. باهي، هاي تو تنستالي فيسع فيسع. نشوفو l'adresse IP نتاعنا. بعد هذا اش مازال؟ كيما تفاهمنا باش نشوفو l'installation نتاع les softphones نتاعنا. تو انا déjà باش نانستالي، باش نتستي معاكم l'appel بركا، ومن بعد نشوفو كيفاش نانستالو Zoper. باهي، نكتب ifconfig ونمشي نكونفيغوري l'adresse IP هاي كيما تشوفو 192.168.1.10. نمشي نحل ال Zoper ولا l'X-Lite ولا لي هو باش نخدمو بيه. كيف كيف مش نحل في تليفوني CSipSimple، باش نحط فيه l'adresse نتاعي، باش نحط l'utilisateur par exemple في تليفوني نحطو 1000، باش نحط l'adresse IP نتاع ال serveur نتاعي اللي هي 10.192.160. ال mot de passe نتاعنا كيف كيف ما ننسوهاش. لهنا ماخذ لي les adresses IP نتاع حاجة قديمة، معناها مش نموديفاها. باهي. باش نجي نموديفي لهنا l'adresse تاع ال serveur، téléphone 2000. 2000 ما نعطيناه 4 5 6 نحنا comme mot de passe. Admission، نرجع تو yes. هذه l'alias ما تركزوش معاه خاطر هذيك c'est normalement c'est bon. باش نجرب نطلب تو 2000 من تليفوني اللي هو ال 1000. باش نمشي نحط 2000 كيما تسمعوا. كيما تلاحظوا لهنا accepté. الو الو ماهوش، مانيش قاعد نسمع réellement. علاش؟ خاطر اول مرة نحكو بيه. باهي باش نعلق. باش نحاول عاود déjà تو بدا الصوت. باش نعلق، باش نطلب تو ال 1000، باش نطلب تليفوني. نخليه يعلق الصوت. باهي نجي لهنا باش نكتب ال 1000. نكلم est-ce que سوني تليفوني ولا لا؟ ماهوش قاعد يسوني. نعلق ونعاود نطلب من تليفوني اللي نتوما. شفت شكون يكلم تاع؟ باش نهز. الو الله غالب ما عنديش شكون يتستي معايا l'appel، mais l'appel نتاعنا يخدم مريقل امور واحدة. باهي تو شنو نعمل؟ باهي خلينا نعلق. توا باش نعملو une attaque بال Wireshark. ال Wireshark هو يتستي ال configuration نتاعو. Wireshark. باهي ال Wireshark هذا يشوف لينا ال réseau نتاعنا، ال trafic نتاعنا يخدم ولا مش يخدم. نحنا باش نحاولو نتصنتو comme une machine attaquante، باش نتصنتو على ال réseau الموجودين نحنا فيه. باهي هذا ال Wireshark، ال réseau نتاعنا الموجودين نحنا فيه شكون؟ هو الويفي نتاعنا هكا ولا؟ هذا فازيت تاع Wireshark. Normalement نتوما مطلعش ليكم خاطر يعني داخل بعض شوي، حتى كان طلعت تقرص ديما oui حتى اللي تعاد. الله غالب تجنن الفازة. باهي يتحل ال Wireshark. الله غالب يبطى شوي. باش تحلي فازة كيما هكا، باش تكون نتوما عندكم اقل ولا برشا، خاطر عندي برشا des réseaux كيما نتاع GNS3 ما تلقاوش عندكم، كيما ال VMware ما تلقاوش عندكم. نحنا قلنا باش نتصنتو على الويفي، باش نكليكي على الويفي نعمل oui، باش يطلعوا لي les adresses IP الموجودين الكل في الويفي، الماكينات المكونيكتي، كل شيء اللي مكونيكتي على الويفي نتاعنا. نخدمو ال Wireshark، يبدا يكابتي لي في les trafics. نستناو شويه خاطر الغالب بزين شوي. شوف اش فما des connectés، جماعه connectés خيوتي لهنا connectés وكذا كذا. باهي باش نجي نعمل l'appel العادي، باش نكلم تليفوني باش يكلم عادي. باهي قال لي راه عندك appel من هنا، ما هو يتصنت. الو جيش نعمل؟ باش نقص على تليفوني appel VoIP ونقعد نستنى، خليهم هما على رواحهم يكملوا التليفون. كيما تو انا نحكي معاكم par exemple، شنو احوالكم، ça va، اش عاملين في ال PFE كذا، هاي bye bye ونعلق. علقت. شو قاع لهنا؟ قاع 2000، الألف كلم 2000، الألف ب l'adresse هذي كلم 2000. باهي، وذا l'appel اللي صار، كيفاش صارت l'appel ومدري شنيا، séquence de flux. نقص لهنا او l'appel هاكا من ال serveur نتاعنا، وهيك l'adresse IP نتاعنا. كيفاش كلمو؟ على عمل invite. invite هو الو، اني مش نكلمك، est-ce que occupé ولا صونا. هاكا ring، هز عليه، تحل protocole de transport اللي هو ال RTP. صارت ال communication. هذا مش يعلق، بعث له acquittement، مش نعلق، قال له bye. باهي، نعمل close لهنا باش نسمعوا اصلا، نشوفهم مش حكوا. نقرص jouer le flux باش نلقى برشا، ساعات نلقى ثلاثة أربعة. نقرص على الزرقاء اللي هي أصفى واحدة ونديماري. شفت من وقتاش بدا؟ بدا من ال sonnerie. خليهم هما كيما تو معاكم باش bye bye. هذه l'attaque الاولى، هذه اسمها middle in the middle attack، تخلينا نتصنتو écoute clandestine بلغه ال VoIP، écoute clandestine. نجم ناخذ capture d'écran نحطهم في ال rapport نتاعنا. نعمل cancel. كملنا l'attaque هذه. فما des attaques اخرين مزيانين باش نخدموهم un outil Kali Linux. Kali Linux لازم نحطوه على نفس ال réseau او انه déjà على ال pont ومش نخدموه. باهي باهي، تحل ال Kali Linux. ال Kali Linux نتاعك باش تلقاو كيما هكا. نخدم بال Kali Linux 1 خاطر اللي stable، تنجم تخدم باي Kali Linux. نحطو ال mot de passe، ال nom utilisateur نتاعنا في بالي root، mot de passe root، هكا نتذكر. باش نعملو des attaques، باش نحاولو نجبدو ال mot de passe الموجود نتاع التليفونات. شوف، هذا في ماكينة وحده، ما يدريش على ال serveur نتاعنا وين موجود، كيفاش موجود، est-ce que فما serveur ولا لا. باش نمشو نكتشفو. نجي نقرص لهنا باش نعمل ifconfig لهنا، نشوف ال réseau اللي مكونيكتي عليه l'adresse نتاعي، اللي هو l'adresse réseau نتاعي وين؟ 192.168.1.0، هكا ولا؟ clear باش نفرغ عليا. باش نعمل svmap، svmap ال protocole SIP اللي هي بال VoIP، ال maps نتاعو. باش نكتب شوف لي تلقاليش un serveur VoIP sur l'adresse هذه، sur l'adresse réseau نتاعي. نقرص entrée، نبقى نستنى est-ce que يلقى لي serveur VoIP ولا لا. باهي، كيما لاحظتوا، شوف اش طلع. طلع راه فما في ال réseau هذا فما serveur Asterisk 13 على Ubuntu مخدوم، l'adresse تاعو 192.168.1.10، ال port نتاعو 5060. حاجة مزيانة برشا. تخيل انت attaquant عرف ال serveur وين موجود، عرف ال port نتاعو، عرف كل شيء عليه. باهي، اش نعملوا له نحن ال serveur هذا؟ باش نمشو ناتاكوه، باش نكتبو، باش ناتاكو les mots de passe تاع التليفونات. بلغة أخرى أكل واحد اثنين ثلاثة svcrack، باش نقولو كراكيري les mots de passe تاع ال SIP على ال VoIP. مش تخرج svcrack هاكا التليفون 1000، l'adresse نتاعو باش نحط l'adresse هادي 192.168.1.10. باهي، لهنا باش يقول لي ال svcrack راه تستحق قبل l'utilisateur، تستحق -u، نكتب له -u. اش قولك؟ attaque قوية برشا. مشات تمصت لي ال mot de passe نتاعو وقالت لي راهي ال mot de passe نتاعو 1 2 3. باهي، باش من بعد باش نزيد نجبد نتاع 2000، نستناو شوي ويطلع لي 2000. برافو، لهنا المعلم جبدنا les mots de passe تاع les utilisateurs. باهي، فما attaque اخرى نحب نوريها لكم اللي هي un déni de service. Déni de service شنو هي؟ Bombardement par des paquets. فما attaque اسمها invite flood. ال invite هذه شنو هي؟ ما نذكركمش. نحب نعمل appel، معناها je invite flood. منين مش تخرج l'attaque نتاعي؟ من l'interface ETH 0، بلغة أخرى من ال carte réseau اسمها ETH 0. فما ال 1000 par exemple مش يطلب على une adresse وهمية .1.50 par exemple، باش يطلب ال serveur نتاعنا .1.10. قداش مش مرة مش يطلبوا؟ باش نكتب رقم. باهي، قبل ما نعمل OK نعاودو نثبتو est-ce que l'appel نتاعنا يمشي ولا. قبل ما نبدو في l'attaque باش نحاول نطلب ل2000، est-ce que يصوني اللوح تاعي ولا يصوني؟ يخدم مور واضح. الو. الو. مريك. مريك. باهي، باش نعلق نمشي نخدم l'attaque هذي. خدم l'attaque هذي كيما ملاحظين تو لهنا كان تشوف قاعد يكتب invite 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 invite، يحب يبلوكي ال serveur. شو قداش من واحد؟ 37,000. ما تحبس هذي الا ما يكملوا هذوما ال numéro اللي حطيتو هنا. باش نمشي نعاود نطلب كيما كنت نطلب تو، باش نقرص 2000. ال serveur نتاعي تو قاعد يطلب، ماهوش قاعد يطلب، ما يصوني حتى شيء. نعلق يتبلنت ساعات يعمل كذا وكذا. وقتاش نرجم نرجع نطلب؟ الا ما تقص l'attaque هذي. نمشي نعمل contrôle C باش نقصها ونعاود نطلب. تراه نشوفها. باهي، ساعات من بعد l'attaque هذي التليفونات تدخل بعضها شوي. déjà وقعت فيها انا الكا. donc l'attaque نتاعي تو تخدم ريقلة ومراها واضحة. باهي، واش لاحظنا؟ لاحظنا تو انه ال VoIP vulnérable à plusieurs attaques. مازالت حاجة أخرى ما شفناهاش، سكروا تو Kali Linux نتاعنا. تنجمو تاخذوا des captures écran كيف كيف تحطوهم في ال rapport نتاعكم. سكر علينا كل شيء باش نسكروهم ونمشي باش نعمل scan ال serveur هذا، ونيهم البورات المحلولين فيه ونيهم البورات مش محلولين فيه. باش نخدمو ب un outil اسمه Zenmap، ما ندريش installé عندي ولا Zenmap. ها Zenmap كيفاش يخدم هذا؟ نجي باش نحط l'adresse IP تاع ال serveur نتاعي. l'adresse IP اش قلنا نحن؟ 192.168.1.10 هكا ولا؟ نجي باش نخير ال type تاع scan، انا ديما نخدم على ال all TCP port، ونعمل scan ونقعد نستنى مش يشوف لي لهنا ونهم les ports اللي يخدموا في ال serveur نتاعنا. هذه scan des ports نتستو بها على اي ماكينه. مثلا عندي serveur web نتستيه، serveur FTP نتستيه، serveur VoIP نتستيه، l'Elastic نتستيه، اي حكايه نخدمها اي machine نتستي لها ال scan نتاعها باش نجم من بعد نسكر ولا نحل les ports حاجتي به. به طبت شوي صحيح، اما ما نكمل ما نقول كملت الا ما تطلع لي l'adresse IP لهنا وال type نتاع الماكينه. كانها Linux باش يطلعوا لك ال sigle نتاع Linux اللي هو ال pingouin هاك البطريق، كانها Windows تطلع لي Windows. نستنى شوي. كيما تشوفوا لهنا كمل ال scan نتاعنا، طلعت لي l'adresse IP نتاعنا، عمل scan ل les ports. هذه ايش عمل بالضبط؟ حاجه ما تتفهمش ما نقروهاش بالكدا. نتعدل les ports et autres، عنده ال port 2000 على TCP open او Cisco CSCP، الله اعلم شنو عنده. ال topologie نتاعو détail de l'hôte، ال hôte قال لي راي up تخدم، port ouvert قال لي port واحد، تستاهم من 65534 حتى 65533. باهي، هذه ناخذ لهم des captures écran حاجتنا به. فما les services، هاوك ال service اللي يخدم. تو شفنا في الفيديو هذه شفنا كيفاش نانستالو l'Asterisk، apt-get install Asterisk، من بعد نكونفيغورو les trois fichiers sip.conf l'extension voicemail، تستو l'appel. من بعد ما نتستو l'appel نمشو نعملو une attaque. بال Wireshark نتصنتو، attaque بال Kali Linux نكراكو les mots de passe، و attaque اخرى نتاع نبلوكو ال serveur بال MV flood، بال attaque de DNS service. عملنا اخر un scan نتاع les ports بال Zenmap. اش مازال لينا؟ مازال لينا كيفاش باش سيكوريزو هذا كل. Merci pour votre attention. تنجمو تكتبوا des commentaires كيفاش تحطوا لنا كيفاش زعما نجمو نسيكوريزو بنا outil، بنا firewall، بنا حكايه باش نسيكوريزي les attaques هذوما تاع ال VoIP. Merci pour votre attention، وتاو باش نمشي نكمل فيديو اخر. Bye bye.